أدلى عبد الكريم مدوار رئيس الرابطة المحترفة لكرة القدم بصوته في استفتاء تعديل الدستور، وذلك بمسقط رأسه بمدرسة عباد الله للا عودة بولاية شلف. هذا وأكد مدوار بأن الاستفتاء واجب على كل مواطن جزائري تتوفر فيه شروط الانتخاب من أجل إبداء رأيه ومحاولة التغيير في الجزائر الجديدة. الدستور جاء بأشياء جديدة اللي ما كانتش في الدساتير اللي من قبل، وهذا يعني جاء في برنامج رئيس الجمهورية سي عبد المجيد تبون ربي يشافيه إن شاء الله. ونظن في الدستور هذا كاين متغيرات ومطالب للشعب الجزائري، مطالب الحراك المبارك. يعني لن يتأتى يعني التغيير والتجديد إلا ب يعني دستور جديد، وها نحن أمام فرصة يعني مهمة ومهمة جدا في جزائر جديدة. نتمنى على الشعب الجزائري أن يصوت يعني بقوة.